السلام عليكم الشباب، مرحبا بكم في سلسلة جديدة إن شاء الله اللي غادي نتكلم فيها على les grandes écoles de pensée en management. وإلا فهمتوا مزيان هاد المدارس غادي تقدروا تفهموا لو مانجمنت الأساس ديالو، و en plus غادي تفهموا les pratiques managériales contemporaines. Ou bien sûr, il y en a trois grandes écoles, l'école classique, l'école des relations humaines et l'école des théories modernes. وكل école كانت في واحد الحقبة زمنية خاصة بها، ودابا اليوم غادي نشوفوا إن شاء الله بحول الله l'école classique، و exactement غادي نطرقوا le courant scientifique مع فريدريك تايلور et فورد. نشوفوا إن شاء الله في هاد الفيديو Taylor ou les autres vidéos, je vous les autres courants ou les autres théoriciens, Inch'Allah, soit le courant scientifique avec Ford ou là le courant administratif avec Henry Fayol et le courant bureaucratique avec Max Weber. ولا فيديو ديالنا اليوم غادي تكون مع فريدريك وينسلو تايلور اللي عاش ما بين 1856 ل 1915. C'est un ingénieur américain en mécanique et en même temps consultant en management. C'était l'auteur de deux ouvrages en management, اللي هما Shop Management en 1906 et la direction scientifique des entreprises en 1911، واللي فيهم كيوضح les principes ديال l'organisation scientifique de travail واللي معروفة l'OST. وهذا علاش كيتعتبر هو لو فونداتور ديال لو كورون سيانتيفيك. بالنسبه للو اس تي فهي كتعتمد على الدراسه ديال العلاقه اللي موجوده بين لوم ولا ماشين، وهذا الشيء غادي نفهمو اكثر مع لي برينسيپ ديال لو اس تي. لو بروميير برينسيپ ديال لورغانيزاسيون سيانتيفيك دو ترافاي هو لو فيت d'étudier scientifiquement les mouvements utiles au travail. هادشي كيعني بان مسيو تايلور كان كيهتم بالدراسه ديال الوضعيات والحركات اللي تخلي لوفغيي يخدم اكثر وما يعياش بزاف، هكا باش يوفر الوقت، طلع لا برودكتيفيتي ديال كل اوفغيي، يزيد في الانتاج ديال الشركه ويزيد اوسي في الارباح. دو ميم لو دوزيام برينسيپ كان هو كيامن بلو فيت دو سبيسياليزي لي زوم، يعني كيقول كل اوم خصو يكون سبيسياليست في اون سول تاش بيان بريسيز، يديرها ويعاودها يديرها ويعاودها حتى يتقنها مزيان وتولي عنده دون فاسون ميكانيك، يعني كيولي يديرها هكاك هكا كيوفر الوقت بزاف، لدرجه ان الا كانت عندي اون طول فيها اون بارتي دروات اون بارتي غوش خصهم يتسوداو. بوغ فريدريك تايلور كل واحد كيولا خدام كيتكلف بون بارتي، واحد كيسودي لا بارتي دروات ولوطر كيسودي لا بارتي غوش، بلا ما يبقى يتنقل بين لي دو بارتي، وهكا غادي يضيع الوقت بزاف. كانت عنده تروازيام برينسيپ اللي هو الوان بيست واي، كاينه طريقه وحده وطريقه مثلى باش ممكن الحاجه تدار، وهذه ما بين الركائز ديال لورغانيزاسيون سيانتيفيك دو ترافاي. اي اوسي بما انه كيامن وكيقول لك بان لو سالاريي ديما سي ان فلانور، سي كيلكان كي فينيون كي نو فو با ترافايي كي نو با دوني ا سون ماكسيموم وكيكون غشاش. هذا علاش خرج لو سالير او روندمون، واللي كيعتمد على ان كتخلص على شحال من بياسه خدمتي، وإلا خدمتي اكثر من داكشي اللي خاص كيعطيك واحد لا بريم صغيره صافي، غير باش يحفزك باش انك اشاك فوا تخدم اكثر وتعطي لو ماكس ديالك. دو ميم في التسيير ديال الشركه كان كيطبق لا ديفيزيون دي تاش بلس لا بروكسيميتي دو كونترول. هادشي كيعني انك تقدر تلقى في كل 6 ولا 5 ديال لي زوفريي غتلقى عليهم شاف ديكيب واللي كيراقبهم مزيان، وعاد لي سبيسياليست اللي كيدخلوا مره باش لاشين دو برودكسيون ما توقفش. وبيان سور ما بين لي كريتيك اللي غادي يكونوا تعطاو لي لورغانيزاسيون سيانتيفيك دو ترافاي والكريتيك انيسيال وبرينسيبال وغير بوحدو راه فيه بزاف، يعني هو داك لا ديزومانيزاسيون دو ترافاي، وانه رد لهم بحال ان روبو كيدير دي تاش ميكانيك كيدير الخدمه ويعاودها. وهاد لو كريتيك يعني بان بزاف، ولا الكريتيك ديال لورغانيزاسيون سيانتيفيك دو ترافاي غادي يكون باين مزيان في لو فيلم ديال شارلي شابلان ديزولي لي طون مودرن. سور واخا هاد لي كريتيك كاملين اللي تعطاو على لورغانيزاسيون سيانتيفيك دو ترافاي ديال مسيو فريدريك تايلور، مازال لحد الان كاين دي زونتربريز او نيفو مونديال وحتى في المغرب اللي كيخدموا بهاد تيوري في المانجمنت. غير او ليو دو بارلي دو سبيسياليزي لي تاش اون فوا اون بارلون دو لونريشيسمون دي تاش، يعني شاك بيرسون كيكون عنده بلوزيور تاش ا افيكتوي واللي كيكونوا متقاربين بيناتهم باش كل مره يقدر يدوز
ترانسفيرم اون تاش ا اون اوتر، وهذا كنقدروا نلقاوه ونقدروا نلمسوه بزاف لي غروند زوزين، سوا لي زوزين في المغرب اللي كاينين ديال الخياطه، ولا غادي تمشي دوطخ زين مثلا سوا لي زوزين دابا اللي كاينين في لي زون اندستريال ديال الكابلاج ولا ديال الفواتور، غادي تلقى بان كاينه اون كروند شين دو برودكسيون اللي هي كبيره، وشاك بيرسون كيدير واحد لاطاش كي بيان بريسيز بيان ديتيرميني، ممكن يتحول من داك لاطاش اون اوتر تاش اللي هي قريبه لها واللي ما كتختلفش عليها بزاف، باش هكا يتقن خدمته وما يوقفناش لا شين دو برودكسيون، لان لا مشات وتوقفات لا شين دو برودكسيون غير قسم المكانه راه دي مليون اللي غادي يقدروا يضيعوا لونتربريز. الوغ الحلقه ديالنا اليوم على مسيو فريدريك تايلور سالات، غنلقانا ان شاء الله في حلقات جديده على دوطخ تيوريسيان. كنتمنى لكم التوفيق والنجاح، و ابيانتو.